السلام عليكم اصدقائي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون اول فيديو في لا سيري ديال واحد الموديول اللي هو تري امبورطون، اللي هو لو موديول ديال لي طرافو دانفونتير. هذا الموديول هذا فهو مهم جدا، خصوصا بالنسبه للناس اللي دايرين لا كونطابيليتي ولا جيستيون دي زونتربريز في التكوين المهني. فهو كيتحط في الامتحان وكيكون عليه واحد كتعطى له واحد النسبه كبيره من النقطه العامه ديال الامتحان. دونك فهو موديول اساسي اللي خصو التركيز وخصو الفهم باش الانسان يضمن النقاط ديالو في الامتحان. بهذه المناسبه هذه وبالمناسبه ان الامتحان يعني ما بقى لهم والو، انا ما بغيتش نخلعكم، ولكن بصراحه اللي بغى يجيب شي نقطه مزيانه واللي بغى ياخذ الدبلوم ديالو ولا حتى اللي كيقرا في لافاك وباغي يفاليدي بواحد لا نوت اللي هي تكون مزيانه، فضروري خصو يبدا البريباراسيون على سيسا باش يقدر انه يلاه يقدر يوصل عليه الامتحان هو يعني موجد بشويه عليه، يعني ما يخليش تبقى واحد شهر ولا 15 يوم ولا بدا عاد كيجري. راكم عارفين لي موديل كثارين وكل موديل فيه بزاف ما يتعرف وبزاف ما يتقال. دونك فحاولوا ما امكن انكم توجدوا على سيسا، واخا غير نص ساعه في النهار، ساعه في النهار، اليوم غدا مع الوقت كتلقاو راسكم بانكم افونسيين وبان يعني راكم شديتوا واحد شويه. وغادي نحاول ان شاء الله انا في طور انجاز واحد الفيديو اللي غادي نهضر لكم فيهم على الامتحانات، على كيفيه الاستعداد للامتحانات، على بعض النصائح وبعض الاخطاء اللي خصكم تيفيتيوها وبعض النصائح اللي خصكم ديروها. فان شاء الله انا غنحاول انني نوجد لكم هذا الفيديو نحطو لكم في الايام القليله القادمه. اذا نرجعوا للموضوع ديالنا. كما قلنا فالموديول اللي غادي نبداو فيه اليوم هو لي طرافو دانفونتير. اول حاجه في هذا الفيديو الاول فاحنا غادي نهضروا على شنو هما لي طرافو دانفونتير، غنحاولوا نعرفوهم باش نعرفوا راسنا شنو كنديروا، شنو علاش هذا الموديل مديور وشنو خصنا نعرفوا منه وشنو هو لوبجيكتيف اصلا ديال هاد لي طرافو هادو. اول حاجه. ثاني حاجه غادي نتعرفوا على الانواع ديال شنو كيدار في هاد لي طرافو دانفونتير شنو هما، وغناخذوا فكره على اول حاجه اللي هي لامورتيسمون. غنحاولوا ناخذوا عليها واحد الفكره وشنو الانواع ديال لامورتيسمون الى اخره، والبقيه ان شاء الله غادي نتموها في الفيديوهات الجايه. فباقي مجموعه ديال الفيديوهات ان شاء الله اللي غادي نحطها بالنسبه لهذا الموديل نظرا للاهميه ديالو. اذا اول حاجه غنبداو بها فهما لي طرافو دانفونتير. لي طرافو دانفونتير شنو هما؟ هو ان كل انتربريز في لا فان داني، يعني في الاخر ديال العام ديالها، ضروري انها خصها دير ان طرافاي دانفونتير. داكوغ؟ علاش؟ لان هادشي علاش كديرو؟ باش انها كتقيم لاكتيف ديالها، كتقيم الباسيف ديالها، كتعرف لو فري باتريمون اللي عندها. داكوغ؟ يعني كتعرف شنو فعلا كتمتلك، شنو ما كتمتلكش، شنو الديون اللي عليها، شنو لي كريونس اللي كتسال هي الناس. يعني بحال كتبغي تصايب لنا واحد البيلون دو فان ديكزيرسيس، يعني باش يكونوا فيه لي فالور ريال ديال الحوايج اللي كاينين عندها. داكوغ؟ بمعنى اخر بان لي بيان ولا لي بيان اللي كيكونوا في لونتربريز فهما كيتريفالياو شاك اني، كل عام كيتعاودوا كيتقيموا وكتعاود نعرفوا القيمه الحقيقيه ديالهم. داكوغ؟ اذا علاش هادشي كامل؟ كما قلنا باش ان لونتربريز كتعرف لو فري باتريمون اللي عندها، يعني الحوايج اللي عندها، لي بيان اللي عندها، الاشياء اللي عندها، الكونستركسيون، لي موبيليزاسيون، كلشي داكشي اللي عندها، شحال القيمه ديالو، شحال عندها في لا بنك، شحال عندها في لاكيس. يعني هادشي كامل بحال كدير واحد لاناليز ولا كدير واحد ليتيد باش كتعرف شنو الممتلكات ديالها، شنو عندها. اذا من بين الطرق اللي كتعرف بهم لونتربريز لو فري باتريمون ديالها، يعني لا فالور ريال ديالو، فهي لامورتيسمون. دونك بعدا قبل ما نهضروا على لامورتيسمون غادي نقولوا بان كاين جوج حوايج غادي نركزوا عليهم بزاف ونهضروا عليهم. كاين لامورتيسمون وكاين البروفيزيون. غنهضروا اول حاجه على لامورتيسمون. داكوغ؟ اذا لامورتيسمون فوقاش لونتربريز كدير لامورتيسمون؟ مثلا لونتربريز شرات واحد لي موبيليزاسيون،
مثلا شراته ب 100,000 درهم. داكوغ. داك لي موبيليزاسيون فهي ما يمكنش ان في كل بينو كل عام غادي يبقى داك لي موبيليزاسيون القيمه ديالو هي 100,000 درهم كل عام كل عام كل عام. طبعا لا، لان لي موبيليزاسيون كما كتعرفوا فهو مع الوقت القيمه ديالو كتنقص. ما يمكنش ان دائما تبقى القيمه ديالو بالثمن باش شريتيه. داكشي علاش في البينو كنلقاو مثلا لو مونطون بروت، وكنلقاو لامورتيسمون ولا البروفيزيون، وكنلقاو لو مونطون نيت. داكوغ. هذاك لو نيت هو القيمه الحقيقيه او القيمه الحاليه ديال داك لي موبيليزاسيون. كما قلنا مثلا شرات هذه موبيليزاسيون فهي ما كتبقاش كتعتبر انه كل عام كتبدا تحسب له بانه راه كيسوى 100,000 درهم. لا، فداك القيمه ديالو كتبقى كل عام كتنقص. وهاد العمليه هذه فما كتكونش اعتباطيه، فكتكون بلا ميثود ديال لامورتيسمون كما قلت لكم. فهي كدير لامورتيسمون. يعني من هادشي كامل نستنتجوا بان لامورتيسمون هي ان لا فالور ديال واحد لو بيان فهي كتنقص على حسب لا ديوري في ديالو. يعني مثلا واحد لي موبيليزاسيون حنايا دايرين انه غادي يبقى عندنا 5 سنين، دونك فديك القيمه ديالو فحنا كنقسموها على 5 سنين، يعني كل عام كتنقص بواحد لو مونطون. هادشي الا كنا كنهضروا على لامورتيسمون لينيير. دونك الا بغينا نهضروا على لامورتيسمون، داكوغ، كاين لامورتيسمون لينيير او كونستانت، وكاين لامورتيسمون ديغريسيف. داكوغ. بالنسبه للامورتيسمون لينيير، لامورتيسمون لينيير شنو المميزات ديالها؟ المميزات ديالها هي ان مثلا شرينا واحد لي موبيليزاسيون مثلا ب 10,000 درهم. داكوغ. وداك لي موبيليزاسيون مثلا غادي يبقى عندنا 5 سنين 5 ans. داكوغ. 5 سنين هي لا ديوري في ديال داك لي موبيليزاسيون. دونك بما ان دابا نوريكم الطريقه كيفاش كنحسبوا لو طو دامورتيسمون. الا عطاونا لا ديوري في، انا دابا اوتوماتيكمون غادي نخدمها. فطبعا فاش كيكون لا ديوري في 5 سنين فهو لو طو كيكون عندنا 20%. دونك الا ضربنا 10,000 في 20% كتعطينا 2000 درهم. داكوغ. اذا 2000 درهم فحنا غادي نقسموها بالنسبه لهاد لي موبيليزاسيون كنبقاو نديرو لانويتي. هذه هي لانويتي، هاد 2000 درهم هي لانويتي، يعني شحال كتنقص القيمه ديال داك لو بيان كل عام. يعني كل عام كتنقص القيمه ديالو ب 2000 درهم. دونك فمثلا العام الاول غنقصو 2000، العام الثاني 2000، العام الثالث 2000، العام الرابع 2000، والعام الخامس 2000. دونك الا جمعنا التوتال ديال هادشي فحنا غادي نلقاو 10,000 درهم. دونك من هادشي كنستنتجو بان لانويتي كتكون ايكيفالون شاك اني، يعني كل عام كتكون لنا نفس لانويتي ولو طو كيبقى فيكس، كلشي كيبقى فيكس. داكوغ. اذا هذا هو لامورتيسمون لينيير، وحنا غادي نخدمو فيه واحد ليكزامبل باش نزيدو نفهمو اكثر. من بعد ما نساليو الشرح ديال لامورتيسمون ديغريسيف، فانا غنعطيكم اكزامبل في لامورتيسمون لينيير واكزامبل في لامورتيسمون ديغريسيف. على عكس لامورتيسمون ديغريسيف فهي واحد لا شارج ديكروسونت دوري لا في ديتيليزاسيون دي بيان. يعني واحد لا شارج اللي كتكون ديكروسونت كتنقص. يعني مثلا في الاول كنحسبوا بان لامورتيسمون مثلا نقولوا 8000. داكوغ. شويه كتولي 6000، شويه كتولي 4000، شويه كتولي 2000، شويه كتولي 1000. انا عطيتكم غير مثال، يعني ان هذيك لانويتي كتكون كبيره في السنوات الاولى، ديال اللي كنكونوا يلاه شرينا داك لو بيان، ولكن مع الوقت كتبدا كتنقص. اذا هنايا فحنا كنكونوا كنستخدموا لامورتيسمون ديغريسيف. ولامورتيسمون ديغريسيف فهو ما كيكونش بلوطو نورمال، فهو كيكون بلوطو لينيير، ولكن كنضربوه في واحد لا كوفيسيون. انا غادي نعطيكم هذوك لي كوفيسيون على حسب لا ديغري دو في. يعني كل داك لو بيان مثلا ما بين واحد تال و تال اني مثلا كتلقاه كنضربو في واحد لا كوفيسيون. انا غادي نعطيكم واحد الطابلو، بيتي طابلو اللي فيه دوك لي كوفيسيون ديال لامورتيسمون ديغريسيف.
وهنايا بالنسبه للامورتيسمون ديغريسيف فهو كما قلنا فهو كتكون لانويتي ولا لا ديبريسياسيون كتكون فورت في لا ديبي ديتيليزاسيون ديال داك لو بيان، ولكن مع الوقت كتبدا كتنقص وكتكون واحد لا شارج اللي هي كتكون في اللي كتكون ما كتاخذش بعين الاعتبار مثلا لا رونطابيليتي ديال لونتربريز ولا الظروف اللي كاينه مثلا الظروف الاقتصاديه ولا لا، يعني هي كتقول لك بانني انا خصني مثلا نقص واحد القيمه كبيره من ندير لامورتيسمون ديال واحد القيمه كبيره بغض النظر على لونتربريز واش ربحات ديك العام واش خسرات، واش مثلا يقدروا يكونوا زادوا في التيفيا، يقدروا يكونوا زادوا في لامبو، يقدروا يكونوا زادوا، هي ما كتاخذش بعين الاعتبار هاد لي زيليمون هادو، بل فقط كنطبقوا لوطو وداكشي اللي عطانا فحنا ضروري خصنا نحسبوه امورتيسمون. غادي نهضروا على لا كونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون كيفاش كنديروا لهم في التريتمون كونطابل ديالهم. دونك فحنا كنديبيتيو لو كونط دوتاسيون او زامورتيسمون دي سير ايموبيليزاسيون، وهادو كيكونوا في لا كلاس 6 لانهم سو دي شارج على لونتربريز، يعني هذيك لانويتي فهي كتكون شارج على لونتربريز، وكنكريديتيو او ميم طون امورتيسمون ديموبيليزاسيون على حسب داك لي موبيليزاسيون شنو هو، يا اما انت كتلقاه ماتيريال انفورماتيك ماتيريال دو بيرو ايتترا، يعني على حسب لي موبيليزاسيون شنو هو، يعني كاملين كتلقاوهم في لو كونط 28 كتلقاوهم في لو كونط 28. يعني بعدا واحد الحاجه بغيت نشيرها هنايا مثلا حنا دائما كناجوتيو 8 في لا سكوند بوزيسيون بالنسبه لي كونط، داك مثلا لو كونط 21 83 اللي هو لو كونط ديال ماتيريال انفورماتيك. فحنا الا بغينا نعرفوا شحال لو كونط ديال لامورتيسمون ديالو فدائما كنحاولوا اننا ناجوتيو لو نومبر 8 في لا دوزيام بوزيسيون، يعني هنايا كندخلوا 8 فكتولي عندنا 28 183 اللي هي امورتيسمون ديال ماتيريال انفورماتيك. داكوغ، اذا هذه هي الطريقه بسيطه باش دغيا كنعرفوا لي كونط اللي غادي نديروا لهم لامورتيسمون. دونك فبالنسبه لا كونطابيليزاسيون فهي بسيطه، يعني ديك لا دوتاسيون او ديك لانويتي فحنايا كنحسبوها، بعد ما كنحسبوها كنديبيتيو لو كونط دوتاسيون او زامورتيسمون سير ايموبيليزاسيون، وكنكريديتيو لو كونط امورتيسمون ديموبيليزاسيون، فهذا على حسب شمن ايموبيليزاسيون كيكون عندنا. كان هذا كل ما يتعلق بالنسبه للتيوري ديال لامورتيسمون، يعني هذا الشيء اللي خصنا نعرفوا. حاولوا انكم تسمعوا لهذا الفيديو مزيان، وحاولوا انكم تاخذوا دي نوت، داكوغ دي نوت يعني شنو لامورتيسمون الانواع ديالو، فوقاش شنو كنديبيتيو شنو كنكريديتيو. وان شاء الله انا غنحط لكم واحد الفيديو واحد اخر اللي غادي نخدموا فيه واحد ليكزامبل على لامورتيسمون لينيير، واحد ليكزامبل على لامورتيسمون ديغريسيف، مع لا ميثود اللي غنكالكيليو بها لوطو في الحاله الاولى وفي الحاله الثانيه. وكنتمنى لكم التوفيق وشكرا لكم على التشجيع ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم.